السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا جيتكم بالنهاية ديال هذا الباركو هذا اللي دوزنا ليه هاد الزليج على شكل تحجرت ديال الصنع ديال البلاد ديال المغرب. كما كتشاهدوا معايا فيه 25 على 50، خدمة نقية مع المعلم نبيل. مرحبا بالجميع. كما كتشاهدوا معايا وزدنا هاد الزليج هذا على شكل بلدي حتى هو فيه 50 على 25 في ديك السقاية. جاهز الصراحة زوين داكشي تبارك الله ما شاء الله. ديروا واحد المتابعة يوصلكم الجديد. مرحبا بالجميع. كما كتشاهدوا معايا خدمة نقية مع المعلم نبيل. مرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. مرحبا والف مرحبا.